السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن ظاهرة وقف الأولاد في الجماعة في تزايد مستمر بفضل الله تعالى، إذ أتلقى من الوالدين يوميا رسائل يصل عددها إلى 20 أو 25 في بعض الأيام، يلتمسون فيها قبول أولادهم في نظام وقف نوم، أي نظر الأولاد لخدمة الدين قبل ولادتهم. عندما قدم الخليفة الرابع رحمه الله تعالى هذا المشروع لم يكن دائما، أي كان لزمن محدود، لكنه لاحقا جعله دائما مستمرا، والجماعة أيضا استجابت له، ولا سيما الأمهات في كل بلد. فقبل 12 أو 13 سنة من اليوم، حين أبدت الجماعة اهتماما ملحوظا بهذا الموضوع، كان عدد الواقفين الذين نظروا حياتهم لخدمة الدين أكثر من 28,000. أما الآن وبفضل الله فقد بلغ هذا العدد إلى 61,000 تقريبا، وأكثر من 36,000 منهم ذكورا والبقية بنات. وهذا يعني أن بمرور الوقت تزداد ظاهرة وقف الأولاد قبل ولادتهم. لكنني أود أن ألفت انتباهكم أن بمجرد وقف الأولاد لا تنتهي مسؤولية الوالدين، بل تتزايد. صحيح أن تربية الطفل الأحمدي مسؤولية الوالدين، ومعلوم أن الوالدين يريدون لأولادهم الخير، فهم يريدون تعليمهم المادي والتربية أيضا، وإذا كانوا يحبون الدين ويهتمون به فهم يعتنون بالتعليم الديني أيضا. لكن الجدير بالتذكير أيضا أن كل مولود ولا سيما أطفال الوقف أمانة الجماعة عند الوالدين، ومن واجبهم أن يربوهم جيدا ويجعلوهم جزءا أمثل للجماعة والمجتمع. وتربية أولاد الوقف والاهتمام الملحوظ بتعليمهم المادي والديني وتقديمهم للجماعة بعد إعدادهم جيدا تصبح مسؤولية الوالدين بوجه خاص، لأن الوالدين يقطعون العهد قبل الولادة أنهم يقدمون ما سيولد لهم قريبا، سواء كان ذكرا أو أنثى، لله سبحانه وتعالى ولخدمة دينه.
وتحقيق مهمة المحب المخلص للنبي صلى الله عليه وسلم المتمثلة في إكمال نشر الهداية ونشر تعليم الإسلام في العالم وتوجيه العالم إلى تأدية حقوق الله تعالى وإيصال تعليم الإسلام. بخصوص تأدية حقوق البشر ومن هذا المضمار أيضا إلى كل إنسان في العالم، فهذه المسؤولية التي يتلقاها الوالدان ولا سيما الوالدة عند قطع العهد مع الله تعالى قبل ولادة الطفل ليست بسيطة هينة، فهم يكتبون إلى خليفة الوقت أنهم يقدمون مولودهم في نظام وقف نوح متعاهدين مع الله تعالى على شاكلة أم السيدة مريم، إذ قالت: ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. أي يا ربي أقدم لك ما في بطني ولا أعرف هل هو ذكر أو أنثى، وأتمنى وأدعو أن يكون خادم الدين، فتقبل مني هذه الأمنية ودعائي هذا وجنيني إنك أنت السميع العليم، فاسمع دعائي بضراعة وأنت أعلم أن هذا الدعاء هو نابع من صميم فؤادي. فهذا ما تتمنى الأم الأحمدية وينبغي عليها أن تتمنى حين تقدم ابنها في نظام وقف نوح ويشاركها في ذلك زوجها أيضا. فحين تدعو الأم التي تقدم جنينها لوقف نوح بهذا الدعاء يجب أن تشعر بالمسؤولية التي تقع عليها وزوجها بخصوص الوفاء بهذا العهد وقبول هذا الدعاء. فالمولود يقدم في وقف نوح بتراضي الوالدين كليهما، وليكن معلوما أن الله سبحانه وتعالى لم يحفظ هذا الدعاء في القرآن الكريم لسرد قصة ما من الماضي، كلا، بل قد نال هذا الدعاء إعجابه سبحانه وتعالى فسجله لكي تدعو به الأمهات في المستقبل أيضا، فيجعلن أولادهن مقدمي التضحيات غير العادية من أجل الدين. من المعلوم أن كل مؤمن يتعهد بإيثار الدين على الدنيا، أما الواقفون فيجب أن يرتقوا إلى قمة هذه المعايير عندما ستلقي الأمهات والأباء في آذان أولادهم من الصغر: إنكم أعضاء وقف نوح ونظرناكم لخدمة الدين خالصة، وينبغي أن يكون ذلك الهدف من حياتكم. وإلى جانب ذلك إذا كانوا يدعون لهم أيضا فسوف يتربى الأولاد حاملين في قلوبهم فكرة أنهم يخدمون الدين، ولن تنمو في قلوبهم فكرة أنهم سيصبحون رجال أعمال ولاعبين وأنهم سينخرطون في قسم كذا ومهنة كذا، بل سوف يصدر منهم سؤال: أنا واقف نوح فلتخبرني الجماعة وليوجهني خليفة المسيح أي اختصاص يجب أن أختار، فلا تعنيني الآن الدنيا والعهد الذي كانت أمي قطعته قبل ولادتي والأدعية التي صدرت منها قبل ولادتي، ثم هيأت لي تربية جعلتني أتحرى الدين بدلا من الدنيا. فمن سعادتي أن الله عز وجل تقبل أدعية أمي وأثمر جهودها التي بذلتها لتربيتي. فأنا الآن أقف حياتي شخصيا لخدمة الدين فقط، دون أن يغريني أي طمع مادي ورغبة مادية. من الضروري أن يصرح أولاد وقف نوح بهذه الفكرة
مجددين عهد وقفهم عند بلوغهم سن 15 من عمرهم. ولقد أعطيت التوجيهات بهذا الخصوص للقسم المعني بذلك في الجماعة، أن يطلب منهم التصريح الخطي عند بلوغهم 15 من عمرهم أنهم سيتابعون الوقفة، وأنهم يريدون أن يستمروا في وقفهم. ثم عند بلوغهم 20 أو 21 سنة من عمرهم، أي عند إنهاء دراستهم، من الواجب على جميع الواقفين الذين لم يسجلوا في الجامعة الأحمدية أن يجددوا هذا التعهد الخطي. وبعد ذلك إذا قيل لأحدهم أن يتلقى تدريبا في اختصاصه، فبعد ذلك أيضا عليه أن يجدد العهد خطيا، بمعنى أنه يجب على واقف أن يصرح بمواصلة وقفه بحسب أمنيته القلبية. وفي هذا الخصوص كما قلت قد بينت بالتفصيل عدة مرات سابقا أيضا، يجب أن لا يخطر ببال أي واقف له أنه إذا استمر في الوقف فكيف سيعيش ماديا، أو كيف يخدم الوالدين ماديا، أو كيف يقدم خدمة مادية أخرى لهم. مؤخرا كان لي لقاء هنا مع أولاد وقفنا أو الذين أوقفوا حياتهم لخدمة الدين، فسألني أحدهم، ولد صغير، سألني وقال: إذا قدمنا خدماتنا للجماعة بصفة الوقف 24 ساعة، فكيف نتمكن من خدمة الوالدين عموما وخاصا ماديا؟ هذا كان سؤال هذا الطفل. يقول حضرته إن نشوء هذه الفكرة يفصح أن الوالدين لم يرسخوا في قلوب أولادهم الموقوفين منذ الصغر قائلين: إنا قد نظرناك وأنك مجرد أمانة للجماعة عندنا، يمكن أن يخدمنا إخوتك الآخرون، أما أنت فعليك أن تهب نفسك لخليفة المسيح فقط، وعليك أن تعمل بحسب أوامره. إن كلمة محررا الواردة في دعاء أم السيدة مريم إنما تعني أني فصلت هذا المولود عن المسؤوليات المادية نهائيا، وأدعو أن تكون المسؤولية الدينية وحدها مفضلة عنده، وتكون لها الأولوية عنده. أريد أن أقول لهؤلاء الأمهات والآباء إن مجرد الحصول على لقب وقف لا يكفي، بل الوقف مسؤولية مهمة للوالدين إلى أن يبلغ مولود وقف سن الشباب، وبعد هذا السن تصبح مسؤوليته هو، يصبح مسؤولا على نفسه. بعض الذكور والإناث الذين أنهوا دراستهم الدنيوية يبدون حماسا كبيرا في الظاهر أول الأمر ويقدمون خدماتهم، ولاحقا ظهرت بعض الأمثلة حيث نكثوا عهد الوقف بحجة أن الراتب الذي تعطيه الجماعة لا يكفي لسد حاجاتهم. إذا كان الهدف عظيما فلا بد من ضيق وتضحية، فلو رسخ في أذهان الواقفين منذ الصغر أن لا شيء أعظم من الوقف، وأن عليه أن يفكر أن المكانة التي آتيناها الله أفضل من أموال الدنيا، بدلا من أن ينظر إلى الآخرين بنظرة مادية ويفكر أن فلانا من زملائي المماثل لي في المستوى التعليمي يكسب مئات الآلاف، وراتب الشهري لا يساوي ما يكسبه هو في يوم واحد. يجب أن يضع الواقفون في الحسبان دائما قول الرسول صلى الله عليه وسلم: انظر
إلى من هو دونك من الناحية المادية، وإلى من هو فوقك من الناحية الروحانية، لكي تسعى للتنافس في المجال الروحاني بدلا من المجال المادي. فعلى الشباب المنخرطين في مشروع الوقف نو، ولا سيما الذين أكملوا دراستهم، أن يسعوا لرفع مستواهم الروحاني بدلا من التفكير في رفع مستواهم المادي. لقد توقع المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام من كل أحمدي أن يكون مستواه الروحاني عاليا جدا، فالذي قد نظره أبواه لخدمة الدين حتى قبل ولادته وقام بالدعوات له، كم هو حري به أن يسعى لرفع مستواه الروحاني. لقد قال المسيح الموعود عليه السلام: أرى من واجبي أن أوصي جماعتي وأبلغهم هذا الأمر، وكل واحد مخير في أن يعمل به أو لا يعمل، ألا هو أن الذي يريد النجاة ويبغي الحياة الطيبة الأبدية فعليه أن يقف حياته لخدمة الدين. يجب أن يسعى الجميع جاهدا وقلقا لكي يبلغ درجة بحيث يستطيع القول: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله، وحتى تنادي روحه كإبراهيم: أسلمت لرب العالمين. لا ينال الإنسان حياة الخلود إلا إذا تفانى في الله ومات فيه عز وجل، وهذا هو الأساس والهدف. عليكم أن تفكروا في أنفسكم لتروا منكم من يحبون ما أحببت لنفسي أنا، ويريدون أن ينظروا حياتهم لله تعالى. لذا من واجب المنخرطين في مشروع الوقف نو أن يسعوا لبلوغ مستوى روحاني أعلى مما يبلغه غيرهم من الأحمديين، ومن الواقفين حياتهم للدين من يعملون في مجالات أخرى غير مجال نشر الدعوة. لا شك أنه لا يمكن للجميع أن يعملوا في هذا المجال وحده، وقد قال الله تعالى أيضا أنه يجب أن تكون منكم فئة يتفقهون في الدين ثم يرجعوا إلى قومهم لينذروهم ويعلموهم. إلا أن هؤلاء الواقفين العاملين في غير مجال نشر الدعوة منهمكون في مشاغل الدنيا، مع أن المسيح الموعود عليه السلام قد بين أن على المرء أن يخشى الله ويؤثر الدين، وهو يباشر أعمال الدنيا أيضا. يجب على هؤلاء الواقفين أن يرفعوا مستوى قناعتهم وتضحياتهم. يجب أن لا يفكروا أنهم إذا كانوا أضعف ماليا من أقرانهم وشقيقاتهم فإنهم يحتقرونهم، أو أن آباءهم لن يولوهم العناية التي يولونها إخوانهم وأخواتهم. أولا، يجب أن لا يخطرن ببال الآباء والأمهات أن أولادهم الواقفين حياتهم لخدمة الدين أحقر شأنا من غيرهم، بل يجب أن يفكروا أن الواقفين أعظم مكانة من غيرهم. إلا أنه من واجب الواقفين أن يفكروا دائما أنهم أحقر عباد الله في الدنيا. عليهم برفع مستواهم في التضحيات والعبادات والوفاء، ويسعوا بكل ما أوتوا من قوة وكفاءة للوفاء بعهدهم وعهد آبائهم وأمهاتهم، وللعمل لخدمة الدين ورفع راية الدين. عندها سوف يتفضل الله عليهم ولن يتركهم بدون الجزاء.
يقول المسيح الموعود عليه السلام وهو يوصي بالوفاء بالعهد. من أجل ذلك قال الله تعالى في القرآن الكريم: وإبراهيم الذي وفى، أي أنه قد أوفى العهد الذي قطعه مع الله تعالى. فالوفاء بالعهود ليس بأمر هين، أما عهد نظر الحياة لله فما أعظمه من عهد. وقد سمعتم كيف تحدث عنه المسيح الموعود عليه السلام بكلمات مليئة بالحرقة والألم. لو أن كل شاب وفتاة من المنخرطين في مشروع الوقف وفى بعهده على هذا النحو لتمكنا من إحداث ثورة في العالم. عندما يزورني بعض الشباب المتزوجين حديثا يقولون: إني واقف للحياة وزوجتي كذلك وابني هذا أيضا، أو تقول الأم نفسها: إني واقفة للحياة وزوجي وابني أيضا. لا شك أن هذا أمر محمود، لكنه لن ينفع الجماعة حقا إذا لم يوفوا بعهد وقفهم هذا. لقد زاد المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام موضوع الوفاء إيضاحا في موضع آخر، وذلك بذكر إبراهيم عليه السلام، حيث قال: إن السبيل لقرب الله تعالى أن يكون المرء صادقا في سبيله ومتمسكا بالحق ووفيا حقا، فهذا هو سبب قرب إبراهيم عليه السلام من ربه، حيث قال تعالى: إبراهيم الذي وفى، أي أن إبراهيم هو ذلك الذي تحلى بالوفاء. إن الوفاء والصدق والإخلاص مع الله تعالى يتطلب موتا، ولا يمكن أن يتحلى المرء بهذه الخصلة ما لم يستعد للتخلي عن الدنيا ومتاعها وعزتها، ولقبول كل ذلة وشدة وضيق في سبيل الله تعالى. إن عبادة الأوثان لا تعني فقط أن يعبد المرء شجرا أو حجرا، بل كل ما يمنعه من قرب الله تعالى ويجعله يبعده عن الله تعالى فهو وثن، ويحمل الإنسان بداخله أصناما كثيرة جدا بحيث لا يدري أنه يعبد الأوثان. فمن الأصنام الشائعة في هذا العصر صنم المسلسلات، وصنم الإنترنت، وصنم كسب الدنيا، وصنم الأهواء. لذا يقول المسيح الموعود عليه السلام: يعبد المرء الأصنام من حيث لا يدري أنه يعبدها. فلا يمكنه التحلي بالصدق والإخلاص ما لم يصبح خالصا لله ويتحمل في سبيله كل مصيبة. لم يتلقى إبراهيم عليه السلام هذا اللقب بدون سبب، كلا، بل تلقى نداء إبراهيم الذي وفى بعد أن استعد للتضحية بابنه. إن الله تعالى يريد العمل ولا يرضى إلا بالعمل، لا يأتي العمل إلا بالمعاناة، أي لا بد للمرء من التضحية وتحمل المشاق والآلام في سبيل القيام بأعمال صالحة ترضي الله تعالى. لا شك أن العمل الصالح يتطلب عناء ومشقة، لكن المرء لا يبقى في المعاناة دوما. إذا استعد المرء لتحمل الآلام فإن الله تعالى لا يبقيه في الآلام. فإبراهيم عليه السلام لما أراد ذبح ابنه واستعد لذلك تماما تنفيذا لأمر الله تعالى أنقذ الله تعالى ابنه، أي كان لابد للأب من أن يقاسي الآلام بقربان ابنه، ولكن الله نجاه من هذا الألم. لقد ألقي إبراهيم عليه السلام في النار، ولكنها لم تقدر على أن تؤثر فيه،
فإذا استعد المرء لتحمل المشاق في سبيل الله تعالى فإن الله ينجيه منها. فهذا هو المعيار لجذب حب الله تعالى والحصول على أفضاله عز وجل، كما قدمه لنا المسيح الموعود عليه السلام، ثم توقع منا أن نناله. فيجب أن لا يسعى لنيله كل مشترك في مشروع الوقف أو وقف الحياة فقط، بل كل من نظر حياته أيضا عليه أن يتذكر أن ادعاءنا لنظر الحياة يكون ادعاء فارغا ما لم يرتفع مستوى تضحياتنا. تقول بعض الأمهات بأننا نسكن الآن في كندا، أما ابننا الذي نظر حياته ما زال يعمل داعية في باكستان، فادعوه أيضا إلى كندا وعينوه هنا ليكون قريبا منا. فأقول ما دمتم قد نظرتم حياته فما معنى الطلبات وإبداء الرغبات من هذا القبيل؟ يجب أن تنتهي الرغبات الشخصية كلها. إن ظاهرة نظر الأطفال في ازدياد مستمر كما قلت من قبل هذا أمر حسن، ولكن يجب أن تكون هذه الظاهرة خالصة لوجه الله، ولا تضعف في عهودكم ولا تنقضوها في ظل الظروف المتغيرة. يقول المسيح الموعود عليه السلام ما مفاده؟ لا يمكن تقديم التضحية دون تحمل المعاناة. فإذا كانت الظروف متغيرة فلا بد لنا من أن نتحملها، ويتحملها خاصة أولئك الذين نظروا حياتهم، وكذلك الآباء الذين نظروا أولادهم تحت هذا المشروع. ثم جدد الأولاد هذا العهد وقالوا بأننا سنبقى على عهدنا. فكما قال المسيح الموعود عليه السلام بأن الإنسان عندما يستعد لكل تضحية في سبيل الله ينزل الله عليه أفضالا لا تعد ولا تحصى ولا يخذله أبدا. ندعو الله تعالى أن يوفق جميع المشتركين في مشروع الوقف نو وآبائهم أن يفوا بعهودهم مدركين هذه الحقيقة، ويرفع معايير إخلاصهم أكثر فأكثر. والآن أريد أن أوجه الأنظار بإيجاز إلى بعض الأمور الإدارية ودستور العمل للمشتركين في مشروع وقف نو، لأن بعض الناس يطرحون أسئلة من هذا القبيل. كذلك هناك سوء الفهم في أذهان بعض المشتركين في مشروع وقف نو أنهم حائزون على امتياز خاص نتيجة اشتراكهم فيه. أقول نعم، إنهم حائزون على امتياز، ولكنهم لن يتلقوا بسببه معاملة خاصة، بل هذا الأمر يوجب عليهم أن يرفعوا معايير تضحيتهم. بعض الناس يرسخون في أذهان أولادهم المشتركين في هذا المشروع بأنكم أولاد خاصين، وبالنتيجة تبقى فكرة الامتياز عالقة في أذهانهم بعد أن يكبروا أيضا.
وقد وصلتني هنا أيضا أفكار وأقوال من هذا القبيل، بحيث ينبذ الأولاد حقيقة وقف نو وراء ظهورهم، ويضعون لقب وقف نو نصب أعينهم، يزعمون أنهم قد أصبحوا أولادا خاصين، ولأنهم مشتركون في وقف نو فلا حاجة لهم للاشتراك في برامج لجنة إماء الله إذا كنا عضوات هذه اللجنة أو مجلس ناصرات الأحمدية. وإذا كانوا أعضاء مجلس خدام الأحمدية أو أطفال الأحمدية فلا حاجة لهم للاشتراك في برامج منظماتهم المعنية، لأن لهم منظمة منفصلة كما يظنون. فأقول لهم هذه فكرة خاطئة تماما إذا كان أحد يتبناها. من المعلوم أن كل فرد من أفراد الجماعة حتى أمير الجماعة أيضا يكون عضوا في منظمة فرعية معنية بحسب مقتضى عمره. فيجب أن يتذكر جميع المشتركين في مشروع وقف نو، بنات وصبيانا، أنهم أعضاء منظماتهم الفرعية بحسب أعمارهم، ومن واجبهم أن يشتركوا في برامج تلك المنظمات التي ينتمون إليها بحسب أعمارهم. والذي لا يشترك فيها يجب أن يخبر عنه رئيس المنظمة المعنية، وإن لم يصلح المشترك في وقف نو نفسه فسيشطب اسمه من مشروع الواقفين، سواء كان ولدا أو بنتا. أما إذا كان هناك برنامج على مستوى الجماعة وهناك برنامج لمشروع وقف نو أو لمنظمة فرعية، فيمكن أن يحدد المسؤولون في المنظمة الفرعية وفي مشروع الوقف نو موعدا بالتشاور المتبادل لكي لا يحدث التعارض بين برامجهم. فينبغي أن يوضع هذا الأمر في الحسبان بوجه خاص. المشتركون في مشروع وقف نو متميزون جدا كما قلت من قبل، ولكن عليهم أن يثبتوا بكونهم متميزين أنهم سباقوا غيرهم في العلاقة بالله، عندها سيعدون متميزين. وإذا كانت في قلوبهم خشية الله أكثر من غيرهم فهم فعلا متميزون. وإذا كان مستوى عبادتهم أعلى من غيرهم فسيعدون متميزين. وإذا كانوا يصلون النوافل أيضا إلى جانب الصلاة الفريضة فهم متميزون فعلا. وإذا كان مستوى أخلاقهم أعلى جدا بوجه عام فهذا أيضا إحدى علامات التميز. وإذا كان هنالك فرق ملحوظ بين كلامهم العادي مقارنة مع أناس آخرين ويبين أنهم حائزون على تربية حسنة ويقدمون الدين على الدنيا في كل حال، عندها سيعدون متميزين. وإذا كان لباس الفتيات وحجابهن يمثل نموذجا للتعليم الإسلامي الصحيح حتى يغبطهم الآخرون ويقولوا بأن لباسهن وحجابهن يمثل نموذجا غير عادي على الرغم من عيشهن في هذا المجتمع، عندها فقط سيكون متميزات. وإذا كان الشباب غاضين من أبصارهم حياء ولا يطلقونها إلى أعمال سيئة عندئذ سيعدون متميزين. وإذا كانوا يبذلون أوقاتهم في الحصول على علوم دينية بدلا من هدرها على النت ومشاهدة اللغو من أنواع أخرى عندئذ سوف يعدون متميزين. وإذا كانت ملامح الشباب تميزهم عن غيرهم
عندها يكونون متميزين. وإذا كانت البنات والأولاد من الواقفين معتادين على تلاوة القرآن الكريم كل يوم ويتحرون أحكامه ويعملون بها، عندئذ سيعدون متميزين. وإذا كانوا يشتركون في برامج الجماعة وبرامج المنظمات الفرعية أكثر من غيرهم وبالالتزام فهم أيضا بهذا المعنى متميزون. وإذا كانوا سباقين على أخوتهم وأخواتهم في حسن معاملة آبائهم والدعاء لهم، فهذه أيضا علامة الامتياز. وإذا كانوا شبابا وفتيات يهتمون بالجانب الديني بدلا من الجانب المادي في أمر الزواج ويؤدون حق الزواج باستمرار، عندئذ يمكن أن يقولوا بأنهم يؤدون حق الزواج عاملين بأحكام الدين خالصة، فسيعدون متميزين أيضا. وإذا كانوا قادرين على الصبر أكثر من غيرهم ويسعون جاهدين لاجتناب مواطن الخصام والشجار والفتنة والفساد ويصلحون بين الناس، فهم فعلا متميزون. وإذا كانوا سباقين على غيرهم في مجال تبليغ الدعوة فهم متميزون. وإذا كانوا يحتلون الصدارة في طاعة الخليفة والعمل بقراراته فهم متميزون. وإذا كانوا قادرين على المشقة أكثر من غيرهم وأكثرهم تضحيات فهم متميزون دون شك. وإذا كانوا متقدمين في التواضع وينفون عن أنفسهم الأنانية ويكرهون الاستكبار ويجاهدون ضدهم فهم متميزون بلا شك. وإذا كانوا يسمعون خطبي وكل ما يبث من برامج على MTA بغية تلقي التعليمات باستمرار فهم متميزون حتما. إذن فإن كانوا يعملون ما سبق ذكره ويعملون بكل ما يرضي الله تعالى وهم منتهون عن كل ما يسخطه عز وجل وينتهون عما نهى الله تعالى عنه فهم متميزون بلا ريب، وإلا فلا فرق بينهم وبين غيرهم. إذن فإن كانوا يعملون بما سبق ذكره ويعملون بكل ما يرضي الله تعالى وهم منتهون عن كل ما يسخطه عز وجل وينتهون عما نهى الله تعالى عنه فهم متميزون بلا ريب، وإلا فلا فرق بينهم وبين غيرهم. يجب على الآباء أيضا أن يربوا أولادهم على هذا النحو، لأنه إذا كانت هذه الأمور ملحوظة فيهم فقد جعلكم الله وسيلة لإحداث الانقلاب في العالم في هذا العصر. وإن لم يكن الأمر كذلك وبالنتيجة المرموقة لا ينظر العالم إلى أسوتكم، فستعدون عند الله غير مخلصين وناقصي العهود. دعك من أن تعدوا متميزين بسبب نكثكم العهود وعدم إحرازكم معيار الإخلاص. إذن إنه من مسؤولية الآباء والأمهات أثناء فترة تربية الأولاد أن يجعلوهم من المتميزين. وكما قلت أثناء فترة تعليمكم الديني والدنيوي
يجب أن تسألوا الجماعة عن الاختصاص الذي تختارونه بدلا أن تتخذوا القرارات بأنفسكم. وقد قلت في السابق أيضا عن اختيار الواقفين مجالهم أنه عليهم أن يعطوا الالتحاق بالجامعات الأحمدية أولوية ليكونوا دعاة ومبشرين، لأن الجماعة تتوسع بفضل الله تعالى، فنحتاج إليهم الآن. لا تنشأ جماعات جديدة في البلاد التي تأسست فيها الجماعة منذ زمن طويل فحسب، بل يرزق الله تعالى الجماعة بلادا جديدة أيضا وتقام فيها الجماعات، ونحتاج إلى كثير من الدعاة والمبلغين في جميع البلدان. ثم هناك حاجة للأطباء في مشافي الجماعة. في باكستان مثلا نحتاج في ربوة إلى الأطباء المختصين بأقسام متنوعة، وفي مستشفى قديان نحتاج إلى الأطباء. وإذا كان صعبا الذهاب من هنا، فالذين يستمعون إلى خطبتي في الدنيا عليهم أن يلتفتوا إلى هذا في بلادهم، ونحتاج إلى المختصين، فهناك فراغ كبير ينقصنا جدا الأطباء المختصين، ونحتاج إلى الأطباء في أفريقيا، ونحتاج إليهم في جميع الأقسام. ينشأ مستشفى كبير في غواتيمالا، ويمكن أن يذهب الأطباء هناك من كندا أيضا. نحتاج إلى الأطباء هناك، وسوف تزداد هذه الحاجة في المستقبل، ونحتاج إليهم في أندونيسيا أيضا. وكلما تزدهر الجماعة تزداد الحاجة إلى الأطباء. لذا يجب على الواقفين الذين يدرسون الطب أن يختصوا بأقسام الطب المتنوعة، وينالوا التعليم العالي، ويكسبوا الخبرة، وتقدموا في الخدمة، ويذهبوا إلى بلاد يسهل عليهم الذهاب إليها. إنهم يقدمون أنفسهم، والجماعة تتولى أمر إرسالهم. وكذلك نحتاج إلى الأساتذة في المدارس، ويمكن استعمال الذكور والإناث كليهما في مجال الطب والتدريس، لذا على كلا الجنسين التوجه إلى ذلك. ونحتاج إلى المهندسين في قسم العمارة وغيرها لكي يخططوا لبناء مساجد الجماعة ودور التبشير والمدارس والمشافي وغيرها من أعمال البناء، ويشرف عليها بشكل صحيح لكي يتم توفير أموال الجماعة وتهيئة تسهيلات أفضل بمال قليل. ثم نحتاج إلى الموظفين الطبيين أيضا، وعلى الواقفين أن يقدموا أنفسهم في هذا المجال أيضا. فهذه بضعة مجالات مهمة تحتاج إليها الجماعة حاليا، وسوف تتغير الحاجات بحسب الظروف في المستقبل. يرغب بعض الواقفين في بعض الاختصاصات، وحين يسألونني أسمح لهم نظرا إلى رغبتهم ليدرسوها، ولكنني سأقول هنا للطلاب بما فيهم الواقفين وغيرهم أيضا إنه عليهم أن يذهبوا إلى مجالات علمية وتحقيقية متنوعة أيضا. وإذا كان لنا علماء كبار في أقسام العلوم والتحقيق المتنوعة، فلن يكون الأحمديون معلمي الدين فقط، بل معلمي العلوم الدنيوية أيضا. كما لن تكون الدنيا محتاجة إليكم من أجل تعلم الدين فقط، بل من أجل تعلم علوم الدنيا أيضا. وفي هذه الحالة لا شك أن الواقفين سيعملون أعمال الدنيا، ولكن يكون هدفهم بذلك إثبات وحدانية الله للدنيا ونشر دينه سبحانه وتعالى.
وكذلك يمكن أن يذهب الواقفين إلى مجالات أخرى، ولكن هدفهم الأساسي هذا. وعلى كل منهم أن يتذكر أنه واقف الحياة، وإذا قيل له في أي وقت بأن يترك العمل الدنيوي من أجل حاجة الدين فسوف يأتي دون ما اعتذار أو تحايل. وهناك شيء مهم آخر ينبغي أن يتذكره كل واقف وهو أنه إذا سمح له بالقيام بعمل دنيوي فيجب أن لا يغفله هذا العمل الدنيوي عن عبادة الله تعالى وعن تحصيل علم الدين وعن خدمة الدين، بل يجب أن تكون من أولوياته السعي لنيل أعلى المستويات في هذه الأمور. ومن الضروري لكل واقف أن يقرأ تفسير القرآن الكريم وكتب المسيح الموعود عليه السلام. وقد وضع مكتب وقف منهجا تعليميا للواقفين حتى عمر 21 عاما غالبا، وبعده يجب عليهم أن يطوروا ثقافتهم الدينية. وأريد أن أقول للآباء والأمهات أيضا إنهم مهما ربوا أولادهم بالقول لن يؤثر فيهم ما لم يكن عمل الآباء متطابقا مع قولهم، فعليهم أن يصبحوا أسوة في الالتزام بالصلوات وفي مكارم الأخلاق، ولا بد لهم أن يتوجهوا أنفسهم إلى تعلم الدين ويضربوا مثلا أعلى في النفور من الكذب، ولا يتحدثوا في بيوتهم ضد نظام الجماعة والمسؤولين وإن كانوا تضرروا من بعض المسؤولين، ولا بد أن يستمعوا بالمواظبة إلى خطابات على الأقل من برامج الفضائية MTA. فالالتزام بهذه الأمور ليس مقتصرا على آباء الواقفين فقط، بل كل أحمدي يريد ارتباط أجياله القادمة بنظام الجماعة عليه أن يجعل بيته بيتا أحمديا وليس بيت الماديين، وإلا ستنغمس الأجيال القادمة في الدنيا ولن تبتعد عن الأحمدية فقط، بل ستبتعد عن الله تعالى أيضا وتدمر دنياها وعقباها كليهما. ندعو الله تعالى ألا يكون الواقفون ممن ينالون قرب الله تعالى ويسلكون دروب التقوى فقط، بل ألا يصيبهم خزي بسبب أعمال أقاربهم أيضا، بل يصبح كل أحمدي أحمديا حقيقيا كما أوصانا المسيح الموعود عليه السلام به، لكي نرى راية الأحمدية الإسلام الحقيقي. هذه الراية راية الأحمدية، هذا الإسلام الحقيقي مرفرفة عاليا في الدنيا عاجلا. يقول المسيح الموعود عليه السلام في موضع وهو ينصحنا: الإنسان يزعم من بعض أعماله فقط أنه أرضى الله تعالى، مع أن الأمر لا يكون كذلك. الطاعة صعبة، أما طاعة الصحابة رضي الله عنهم فكانت طاعة حقيقية. قال عليه السلام: هل الطاعة أمر سهل؟ والذي لا يطيع طاعة كاملة يسيء إلى سمعة هذه الجماعة. ليس هناك أمر واحد، بل هناك أوامر كثيرة. كما للجنة أبواب كثيرة يدخل أحد من باب ويدخل غيره من باب آخر، كذلك للجحيم أيضا أبواب كثيرة. يجب أن لا يحدث أن تغلق بابا لها
وتفتح بابا آخر. كان هذا المقتبس من ملفوظات سيد أحمد عليه السلام. ثم قال عليه السلام في موضع آخر: يجب ألا يكتفي المرء بعد البيعة بالاعتقاد أن هذه الجماعة صادقة، وأنه سينال البركة بمجرد هذا الاعتقاد. فالله تعالى لا يفرح بالإيمان وحده ما لم تكن الأعمال صالحة. فما دمتم قد انضممتم إلى هذه الجماعة فاسعوا لتكونوا صالحين وأتقياء، واجتنبوا السيئة. لينوا ألسنتكم، داوموا على الاستغفار، وادعوا في الصلوات. كان هذا مقتبس من ملفوظات سيدنا أحمد عليه السلام. وفقنا الله تعالى العمل بهذه الوصايا، وأن نكون نحن وأجيالنا القادمة أيضا ممن يتمسكون بالصلاح والتقوى ويحققون مهمة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.